السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع داء القطط. وداء القطط ده عبارة عن طفيل بيصيب القطة. الطفيل ده بيتكاثر في الأمعاء بتاعة القطة وبينزل مع البراز بتاع القطة، فبيلوث التربة الزراعية أو بيلوث الفواكه والخضروات والمية. وبالتالي فهو الميكروب ده بينتقل من القطة إلى الإنسان. المريض اللي هو أساسا بيصاب بداء القطط ده، لو حالة المناعة بتاعته كويسة فمش هيحصل له يعني مشاكل كتيرة، ومش هيحس في غالبية الأمر بأن هو حصل له عدوى. المشكلة بتيجي مع الناس اللي عندها ضعف في المناعة، أو السيدات الحوامل اللي هم أساسا بيصابوا بالطفيل ده قبل الحمل مباشرة أو أثناء فترة الحمل. هم دول اللي بيحصل لهم مشاكل. زي ما قلنا هو أساسا بينزل في براز القطة، فبيلوث التربة الزراعية، وبيلوث الخضروات والفواكه، وبيلوث المية. المرض ده بيحصل له يعني لما بيصيب الإنسان بيحصل التجمعات أو الأكياس بتاعته في أعضاء مختلفة من الجسم، زي المخ، زي الرئة، زي العضلات، زي شبكية العين، زي الكبد. المرض ده أساسا زي ما اتفقنا لما بيصيب الشخص السليم، جسم الإنسان بيبقى عنده مناعة كويسة، فبالتالي المريض بيحس بشوية أعراض برد أو أنفلونزا أو ارتفاع درجة حرارة على خفيف. لكن المشكلة بتحصل زي ما قلنا إن لما المناعة بتاعت الشخص دوت كانت ضعيفة، زي مرضى الإيدز، زي المرضى اللي هم عندهم مشاكل روماتويد مثلا، أو ذئبة حمراء وبياخدوا كورتيزون فترات طويلة، الناس اللي عندها كانسر أو أورام وبياخدوا أدوية للأورام تقلل المناعة. كل الناس هي دي اللي معرضة أكتر يحصل لها مشاكل كبيرة من مرض القطط. طيب المرض ده بيجي لنا إزاي؟ لو أنت مثلا عندك قطة في البيت، عن طريق الملامسة أو عن طريق وعاء الأكل أو وعاء التبرز، ممكن يحصل لك العدوى. كذلك لو انت شربت ميه ملوثه ببراز القطط، او لو انت كلت فاكهه او خضار مش مغسوله بطريقه جيده، او لو انت لمست لحوم نيه او مش مطهيه كويس، وخصوصا لحوم الضاني والخنازير والبقر، ممكن تكون محتوية على الطفيل، وبالتالي ممكن يحصل لك العدوى. او لو انت استخدمت مثلا اوعية اواني مثلا مش مغسولة كويس، او الواح تقطيع، او مثلا سكاكين مش مغسولة كويس، وبالتالي ممكن يحصل لك العدوى. نادرا ما تحصل العدوى من شخص لشخص عن طريق نقل الدم او عن طريق زراعة الاعضاء، وده في حالات نادرة جدا جدا. طيب بالنسبة للمرض ده زي ما اتفقنا هو بينتقل من القطط للإنسان. لكن المرض ده أساسا لو انتقل للسيدة حامل قبل الحمل مباشرة أو أثناء فترة الحمل، ممكن يؤدي إلى الإجهاض، أو ممكن يؤدي إلى حدوث عيوب خلقية في الجنين. طيب مين أكتر الناس اللي هم عندهم يعني عندهم عرضة للإصابة بهذا المرض؟ زي ما اتفقنا مرضى الإيدز، المرضى اللي هم بياخدوا كورتيزون، أو المرضى اللي بياخدوا علاج كيماوي، أو اللي هم عندهم زراعة أعضاء مثلا وبالتالي بنديهم أدوية تثبط المناعة، أو السيدات الحوامل زي ما اتفقنا. طيب بالنسبة للأعراض، اتفقنا ان الاعراض بتكون بسيطه عند اللي عندهم مناعه كويسه، يعني مجرد ارهاق، ارتفاع في درجه الحراره، شويه صداع، ممكن يحصل لهم تضخم في الغدد الليمفاويه خصوصا اللي هي في الرقبه، او اعياء في الجسم بوجه عام. لكن الناس اللي هي عندها المناعه بتاعتها ضعيفه ده بيحصل لهم مشاكل في الرئتين، ممكن يجيله التهاب رئوي، ممكن يجيله تشنجات لان ممكن المخ نفسه يتصاب، او ممكن يحصل له عمى نتيجه التهاب الشبكيه. طيب بالنسبة اتفقنا ان هو كمان لما بيصيب الحامل سواء قبل الحمل مباشرة او اثناء فترة الحمل،
ممكن يؤدي إلى مضاعفات. طيب، إيه هي المضاعفات اللي ممكن تحصل للبيبي؟ ممكن البيبي يحصل له تشنجات، أو ممكن يحصل له تضخم في الكبد أو الطحال، أو ممكن يحصل له صفرة أو التهابات في الشبكية، أو ممكن المواضيع تظهر فيما بعد، يحصل له فقدان للسمع أو إعاقة ذهنية أو برضك تأثير على الشبكية. طب إزاي إحنا هنشخص المرض دوت؟ تشخيص المرض دوت بيعتمد على وجود الأجسام المضادة في الجسم في الدم. الأجسام المضادة دي بتنقسم لقسمين، اللي هي اميونوجلوبولين جي واميونوجلوبولين ام. الاميونوجلوبولين ام ده بيظهر في خلال شهر من العدوى، يعني بنعرف ان العدوى دي حديثة. اما الاميونوجلوبولين جي ده بيقعد سنين في جسم الانسان، وغالبا بيبقى موجود عندنا كلنا لان نتيجة تعرضنا للعدوى في فترة من فترات حياتنا. طيب، بالنسبة للوسائل الحديثة لاكتشاف المرض، برضك بنستخدم البي سي ار، او التعرف على الحامض النووي الخاص بالطفيل. ده طبعا ممكن ناخد عينة من جسم الإنسان، زي مثلا بناخد السائل حوالين الجنين، نحلله ونشوف إذا كان في الطفيل ولا لأ. ممكن نحلل الدم، ممكن نحلل بعض الأحيان لو في تشنجات وكده، في بعض الأحيان بناخد عينة من السائل اللي حوالين المخ. طيب، بالنسبة للسيدات اللي هم حوامل، زي ما اتفقنا احنا بنعمل اختبار للحوامل اسمه ترش. والترش ده عبارة عن مجموعة من الأمراض بنكتشفها في السيدة الحامل. الترش ده اللي هو أوله اللي هي التوكسوبلازموزيس، والروبيلا اللي هي الحصبة الألماني، والسيتوميجالو فيروس، والهربس. وبالتالي فسهل علينا ان احنا برضك نكتشف اذا كانت السيدة دي هي عندها مرض التوكسوبلازموزيس او داء القطط ولا لا. ساعات بنعمل سونار نكتشف فيه ان المخ او الراس بتاعة البيبي فيها ارتشاح، وبالتالي بنكتشف ان الجنين ده اصيب فعلا بداء القطط. ساعات بنعمل رنين مغناطيسي، ساعات بناخد عينة بالميكروسكوب. طيب، ايه هو العلاج بتاع المرض دوت؟ علاج المرض ده بندي حاجة اسمها بايريسيامين، او بنضيف عليه كمان سلفاديازين، وبنديهم كمان المرضى دول حامض الفوليك، لان البايريسيامين ده من ضمن مضادات حامض الفوليك. كذلك في بعض المرضى اللي هم عندهم الايدز بندي كليندامايسين. بالنسبة للسيدات الحوامل بندي سبايراميسين، ده نوع من انواع المضادات الحيوية. لكن لما نعرف ان البيبي اصيب فعلا بندي بايريسامين مع سلفا دايزين، لكن غالبا ده بندي في الفترة اللي هي بعد 4 شهور من الحمل. طيب، بالنسبة للأطفال، طبعا بمجرد الولادة طبعا دكتور الأطفال بيعمل متابعة جيدة للأطفال اللي هم عندهم ده القطط ده، عشان يكتشف إذا كان في مشكلة في العين، إذا كان في مشكلة في المخ، وهكذا. طيب، بالنسبة للوقاية بقى، أهم حاجة إن احنا ناخد بالنا من ارتداء قفازات أثناء التعامل مع القطط، ونغسل إيدينا بطريقة جيدة. وطبعا بننصح الحوامل ان هي ما تتعرضش لتنظيف القطط او براز القطط او التعامل مع جلد القطط وكده، عشان ممكن يحصل تلوث وممكن تصاب. برضك كذلك بننصح باستخدام القفازات مع التعامل مع اللحوم النية، وطبعا تجنب ان احنا ناكل هذه اللحوم الغير مطهية بطريقة جيدة. يعني فكرة ان احنا ناكل حاجة لحمة مشوية نقول عليها متشوحة، حاجة على خفيف كده، لا كده غلط، كده ممكن نصاب بالطفيل. كذلك نغسل الأوعية أو الأواني اللي احنا بنستعمل فيها
اللحوم او الاواني اللي هي اساسا زي الواح التقطيع والسكاكين تبقى مغسولة بطريقة جيدة. نغسل الخضروات والفواكه قبل ما ناكلها بطريقة جيدة. برضك شرب اللبن اللي هو مش مبستر او اللي هو مش مغلي، طبعا ده ممكن يؤدي الى انتقال الطفيل للانسان. بالنسبة لألعاب الأطفال، احنا عارفين طبعا إن ممكن تكون في قطة في البيت والأولاد بيلعبوا. ممكن طبعا لازم نغطي ألعاب الأطفال بعد انتهاء اللعب عشان ما تتلوثش ببراز القطط. يفضل طبعا عدم اقتناء قطط الشوارع، لأن دي طبعا ممكن تكون ملوثة. وبرضك ما نتجنب ان احنا ندي لحمة نية للقطط عشان ما يحصلهاش عدوى. طبعا في حالة انك انت شكيت ان ممكن يكون عندك المرض، او الحامل تكون شكت ان هي اصيبت او كده، طبعا نفضل ان احنا على طول نراجع الطبيب بتاعنا عشان نشخص المرض بطريقة سليمة، عشان نحاول بقدر الامكان ندي العلاج في الوقت المناسب. بشكركم جزيل الشكر، أرجو أنكم تكونوا استفدتم من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.